Hi، كيفكن؟ اول شغلة اذا كنتوا جداد بالقناة لا تنسوا تضغطوا على الزر الاحمر الموجود تحت اسفل الفيديو لتشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، اهم شي لحتى يصلكن اشعار بكل فيديو بنزله من جديد. ما تنسوا انكم تحطوا لي like، كمان تابعوني على الفيسبوك والانستغرام، الروابط رح تلاقوها تحت بصندوق الوصف. ويلا خلونا نبلش. Hi، كيفكن يا حلوين؟ اليوم بدي احكي لكم عن الموقع اللي اشتريت منه تيابي. يعني مثل ما بتعرفوا انا تيابي كلها ماركات وما بشتري من اي موقع هيك عادي يعني. فهذا الموقع موقع كتير ظريف وحبيته كتير ورح احكي لكم عنه بهذا الفيديو. لك اختي في محل بالة فاتح جديد، قومي البسي بسرعة لنشوف شو في عنده. لك انا كم مرة نبهت لحدا يفوت لعندي وانا عم بعمل فيديو، هلا بدي اضطر احذف الفيديو. ليش لا تحذفي الفيديو؟ بالعكس خدي المتابعين معك على المحل، اعملي لهم جولة بتجيبي مشاهدات اكتر. قومي قومي البسي لنروح خلصينا. هالموقع وماركات قال. بخلف الكواليس رح يكون منظر غرفتهم مثل هيك، وبس يبلشوا تصوير يلي رح يبين هو هيك. اليوم انا بدي اعمل مقلب بمرتي، رح اقلها اني تزوجت عليها ولنشوف شو ردة فعلها. خبيت كاميرا انا جوا بغرفة النوم، ما فيني اعلي صوتي كتير مشان ما تسمعني. ويلا هلا خليكم معي لنشوف شو ردة فعلها. لك يقطع عمرك ان شاء الله، اشتهيت شوفك شي يوم متسرحة، شي يوم واحد بس، عطول انتي منكوشة. لك ما حدا شايفني، ما ضروري قوم اتسرح هلا. ايه ايه بلا لعي فاضي هلا، قومي انقبري البسي وسرحي لي شعراتك مثل الخلق، حاجتك قاعدة منكوشة. بدي صور مقلب على اساس اني تزوجت عليكي وبدك تنقبري تعملي ردة فعل، مو مشان شي يعني، قلتلك مشان المشتركين ما يهربوا، ما بدي اياهم يشوفوا هالمنظر، بركي انقطع رزقهم. اليوم بدي احكي لكم عن 5 شغلات انتم ما بتعرفوها عني ابدا. اول شغله بدي اقول لكم اياها، لاني انا اكثر وحده مدلله بهذا البيت، وامي وابي كتير بحبوني، يعني شايليني على كفوف الراحه. بتعرفوا انه ما بيخلوني اشتغل شغله وحده بهذا البيت، حتى انه جابوا لي خدامه خاصه الي لحالي. لك حيوانه شو عم تنقبري تعملي؟ ما الي ساعه مقبوره قلت لك ضبي الغرفه، شو عم تساوي؟ لك يا ماما هلا بقوم بس لخلص الفيديو حبابه. لك قومي قومي وبلا لعي فاضي، اساسا انت مين عم يتابعك ولا عم يشاهد لك؟ كلهم فصعين مثل امثالك. قومي قومي على الفيديو، بدي خلص الفيديو، قومي قومي. فهمتي شو بدك تنقبري تعملي ولا عيد؟ لك ايه ايه فهمت، لسه كل شوي شوي فهمتي وفهمتي. اخر مرة بتحكي معي بهي الطريقة، فهمتي؟ لا ما فهمت، ما عاد بدي صور معك كمان. بدك تصوري وغصبا عن راسك كمان، مشان ما اقلها لامي شو عملتي هديك المرة. وهلا انقبري افردي لي خلقتك مشان قدام الكاميرا والمتابعين يشوفون اننا كتير مبسوطين. ورجعنا لكم من جديد بتحدي جديد مع اختي حبيبتي.